بينما تركب الحافلة المتجهة إلى المدينة المنورة، ويقال لك الآن نحن ذاهبون إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يبدأ قلبك بالخفقان، لأنك تمضي إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. وكلما اقتربت الحافلة من طيبة الطيبة ازداد الخفقان، فإذا قرأت لوحة المرور مكتوب عليها المدينة المنورة دمعت عينك واقشعر بدنك. إذا جلست في أثنائها تذكرت حبيبك رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا كان يجلس، من هذا الطريق مر، من هذه العين شرب رسول الله صلى الله عليه وسلم، من هذا الدرب كان طريقه إلى المسجد. وفي كل زاوية ذكرى تحرك أشواقك وأشجانك. أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفن قلبي، ولكن حب من سكن الديار. فإذا دخلت مسجده الشريف وصليت تحية المسجد وذكرت الله حيناً وصليت وسلمت على رسوله صلى الله عليه وسلم حيناً آخر، ثم مشيت تقترب من المواجهة الشريفة ووقفت أمام سيد الخلق وحبيب الحق وقلت: السلام عليك أيها النبي الكريم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيعنا عند الله. يا رسول الله، نشهد أنك أديت الرسالة وبلغت الأمانة ونصحت الأمة، فجزاك الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته. إذا قلت هذه الكلمات رد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك الصلاة، ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك السلام، وأكرمك بكرامة الضيف. سمع ذلك من سمع ورأى ذلك من رأى. وتستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالانصراف فيأذن لك، فتمضي وقد تركت قلبك عنده وروحك بين يديه، وتزور البقيع. السلام عليكم دار قوم مؤمنين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. اللهم اغفر لأهل بقيع الغرقد. السلام عليكم يا صحابة رسول الله. السلام عليكم يا آل بيت رسول الله. السلام عليكم يا علماء هذه الأمة وأولياءها وفقهاءها ومحدثيها وقراءها. اللهم أنزلهم منزلا مباركا واغسلهم بالماء والثلج والبرد. إن المدينة المنورة مدينة الحب الصادق.